حمدا لمولانا على الإنعام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كنا قبل الفاصل تكلمت عن حكم أكل التمساح وفتوى الشيخ بن عثيمين، ورد على من يقول أن التمساح مفترس. طبعا التمساح أغلب عيشه في البر وفي البحر، يعيش في البحر في الماء أغلب عيشه، فيأخذ حكم الماء، أحكام حيوان الماء. فيحل الشيخ أو وكذلك اللجنة الدائمة للإفتاء والشيخ بن باز وغيره من العلماء المعاصرين أحلوا أكل التمساح. ورد الشيخ على من يعترض بقول النبي عليه الصلاة والسلام نهانا عن أكل كل ذي ناب من السباع. قال ليس لا يعني كل ما يكون في البر له نظير في البحر يأخذ نفس الحكم، فليس المفترس في البر كالمفترس في البحر. والحديث يتكلم عن المفترسين أو الحيوانات المفترسة في البر. أما الحيوان المفترس في البحر لا يأخذ نفس الحكم، بدليل سمك القرش فهو مفترس ولكنه يؤكل فلا يأخذ نفس الحكم. وهكذا الشيخ يقول. هذه فتوى قلت لكم قبل الفاصل أن هناك فتوى أخرى أو فتاوى أخرى أطرحها. يقول السائل وكانت المجيبة هي اللجنة الدائمة للإفتاء في المملكة العربية السعودية، وهم الشيخ العضو عبد الله بن غديان والشيخ عبد الرزاق عفيفي والشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمة الله على الجميع. يقول السائل: ما حكم أكل اللحوم الحيوانات الموجودة في البحر مثل السلحفاة والجمبري أو الجمبري، وأيضا أكل لحوم الحيوانات الموجودة في البر مثل حمار الوحش؟ تجيب اللجنة تقول: يجوز أكل السلحفاة البحر والجمبري أو الجمبري، لما ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في البحر لما سئل عنه: والطهور ماؤه حل ميتته. وكذلك يجوز أكل الحمار الوحشي، لأن النهي إنما ورد في الحمار الأهلي الإنسي، الحمار المعروض، أما الوحشي المخطط هذا يجوز. وبالله التوفيق. انتهت الفتوى. فتوى أخرى كذلك يقول السائل للهيئة لنفس أعضاء الهيئة، يقول: أيحل أكل الحيوانات الآتية؟ وذكر الحيوانات: السلحفاة، فرس البحر، التمساح، القنفذ، أم هي حرام أكلها؟ يقول: القنفذ حلال أكله، لأن لا يوجد دليل على الحرمة، قلنا الأصل الحل لعموم الآية: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. فهذا لا ينطبق على فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، ولأن الأصل الجواز حتى يثبت ما ينقل عنه، أي حتى يثبت الناقل عن الجواز إلى الحرمة. يقول: وأما السلحفاة فقال جماعة العلماء: يجوز أكلها ولو لم تذبح، تأكلها ولو لم تذبح، الذكاة الشرعية، لعموم قول الله سبحانه وتعالى: يحل لكم صيد البحر. والمقصود بالسلحفاة البحرية طبعا، لأن الكلام الآن على البحر. وقوله صلى الله عليه وسلم في البحر: والطهور ماؤه حل ميتته. لكن الأحوط ذبحها خروجا من الخلاف، يعني أصل الأكل جائز، ولكن كيف آكلها اختلف العلماء. منهم من قال يجوز أن تأكلها ولو لم تذبحها، السمكة ما تذبحها، الدولفين ما تذبحها، كذلك السلحفاة. والرأي الآخر من باب الأحوط والخروج من الخلاف: اذبح تلك السلحفاة، ذكها الذكاة الشرعية، وهي حلال أكلها إن شاء الله. أما التمساح فقيل، شوف كلمة قيل له معاني، فقيل يؤكل كالسمك لعموم ما تقدم من الآية والحديث، وقيل لا يؤكل لكونه من ذوات الأنياب من السباع، والراجح الأول يعني يؤكل. وأما فرس البحر المعروف فرس البحر فيؤكل لما تقدم من عموم الآية، لأنه يعيش في البحر، شكله حيوان بري ولكن في حقيقة أمره يعيش في البحر، أغلب عيشته في البحر، حكمه يأخذ أحكام البحر. لماذا؟ هل نحكم على الشكل أم نحكم على منطقة العيش؟ يعيش في البحر ويأخذ أحكام البحر، يعيش في البر يأخذ أحكام البر. يؤكل يقول: وأما الفرس فيؤكل لما تقدم من عموم الآية والحديث وعدم وجود المعارض، لا معارض، ولأن فرس البر حلال يعني حتى أن فرس البر حلال الأكل، هذا فرس وهذا الفرس،
فرس البر الحصان يؤكل، فإذا كان الفرس البر يؤكل والذي فيه الأدلة في التحريم في قضايا كثيرة من الأطعمة البرية، فمن باب أولى أن أطعمة البحر تؤكل، لأن أكل فرس البر، فيؤكل فرس البر حلال بالنص، ففرس البحر أولى بالحل. هذا كما قاله علماؤنا الشيخ عبد الله بن قعود والشيخ الدكتور عبد العزيز عفيفي أو عبد الرزاق عفيفي عفوا، والشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز. فمما سبق يتضح لنا بأن طعام البحر حلال، كل ما يعيش في البحر حلال، حتى ثعبان البحر وليس ثعبان البر، سيأتي ذكره، الأعشاب، القواقع، الأصداف، بشرط ألا يكون ضار، شرطه ألا يكون ضار، إما متعفن أو هو نفسه ضار على جسم الإنسان. فهذه رحمة من الله. يعني يا أخوة، لننظر إلى هذه الرحمة عندما يقول هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا لنا. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا يكون ميتة أو دما مسفوحا لحم خنزير. هذه فقط، طبعا سيأتي من الأحاديث ما يبين حرمة أمور أخرى بضوابط معينة، ولكن هذه كلها من رحمة الله سبحانه وتعالى. فجعل لنا أولا المياه كلها حلال إلا الدم والخمر، شوف، إلا الدماء والخمور والضار منها المياه، وفي اليابسة الأمور الجامدة كلها حلال إلا الضار منها، ومن الحيوانات البحرية كلها حلال إلا الضار منها، كلها حلال ما استثنينا إلا الضرر. من رحمة الله يخاف علينا الله سبحانه وتعالى، لا يريد لنا المشقة، فأحل لنا وحرم علينا الضار، والضار قليل. نأتي الآن على، وحتى لا قبل الختام أو قبل أن ننتقل إلى هذا، وصيد البحر لا يشترط له نية. صيد البر سيأتي ذكره، يشترط النية. من صاد من غير نية صيد رمى فصاد، فهذا الصيد لا يعتبر، إذن لازم له نية الصيد. صيد البحر لا ينظر إلى الصائد ما دينه، صيد البر لازم مسلم أو يهودي أو نصراني. صيد البر ما يحل إلا إذا صاد أحد الثلاثة، المسلم اليهودي أو النصراني. أما صيد البحر أي إنسان يصيده فهو حلال لنا. صيد البر يحرم على المحرم ما يصيد، وإن صاد فلا يؤكل. صيد البحر محرم غير محرم، شوف ما في شرط، لا اشتراطات مثل هذه الأمور. صيد البر لا يصح إلا من عاقل، المجنون لا يعتد بصيده. صيد البحر مجنون عاقل، أي إنسان يأخذ الصيد يعطيك إياه تأكله. شوف صيد البر له اشتراطات، وهذا أجلته إلى حلقات قادمة إن شاء الله. بينما صيد البحر الحمد لله لا شرط ولا قيد، حل هو الطهور ما حل ميتته، وحل لكم صيد البحر وطعام متاع لكم وللسيارة، حلال أكله. فلا يأتي الإنسان أصلا لا يرد عليك أو لا يرد سؤال عن صيد البحر، يفترض يعني إلا ما أشكل من شكك تمساح أو فرس البحر أو السلحفاة. صيد البحر حلال كله ولا شرط فيه. حلقتنا انتهت، نلتقي معكم إن شاء الله مع حلقة قادمة من الطعام ضوابط وأحكام. حمدا لمولانا على الإنعام، حمدا لمولانا على الإنعام، وعطاؤه من مأكل وطعام، في شرعنا سنت له أحكام، وضوابط في ديننا الإسلام، كي تستبين حلاله وحرام، حفظا على الأرواح والأجسام.